I love you، je t'aime، ti amo، بحبك يا ماما بكل اللغات. لأنه هي أساس العائلة، ولأنه هي أم. فكأم شو بتقول؟ أمي يا أمي أهدي. خلق ربنا من عائلة، من عائلة رجلا وامرأة كتير بسيطين، يوسف ومريم. وكانت العذراء معي على طول، أنا إلا أنت أمي، أنا ما عندي أم، خليكي حدي. والأم المثالية بتكون مثل أمنا العذراء بالحياة. هي الأم كل شيء، هي اللي بتعطي الحياة للولاد، هي اللي بتعطي الحياة للعالم. والأم بالكنيسة كمان بفتكر لها دور مهم، إلها تهتم مثلا بالصغار بالرعية من فرسان، من طلائع، تهتم بتنشئتهم روحيا، بس أكيد بالتعاون مع المسؤولين عنهم، مع كهنة الرعية. ولما الأولاد موجودين بحياتنا، حياتنا ما إلها معنى، يعني الأمومة ما فيها لذة إذا ما كان في عنا أولاد، قد ما بدنا نربي أولاد غيرنا أو أولاد خينا. دفء عينيك نار لحبي أمي، سلاما يرجوك قلبي. وأنا بحب عيد أمي اللي وقفت حدي بس بظروف كتير صعبة. اللي ما عنده أم، في عنا أمنا العذراء، هي اللي حاميتنا، هي اللي جامعتنا كلنا مع بعض. أمنا العذراء اشتغلت مع يسوع بصمت، بمحبة، بحنان، بتضحية. هي مرقت بكل فترات الأم اللي معقولة نحن نمرق فيها. الأم لها دور أساسي بالبيت، بالعائلة، هي بتربي الأولاد، هي بتعلمهم على مبادئ إنسانية، اجتماعية، روحية. أتمنى أنه نحن بعيالنا هالمسيحية نقتدي بمريم اللي هي المثال الأعظم. أمي وبيي ما تركوني بهاللحظات لما انتقل ابني من أحضاني لأحضان العذراء. أمي احفظيني في الحياة، رافقيني في الجهاد، ساعديني في الممات، بالتقاء والنقاء لك كرست قلبي، في الصعاب والعناء معك لا أخشى الخطوب. أمي يا أمي أهديك ذاتي. بتمنى كمان على نية أنا لأولادنا الفرسان، ربنا يحمي لهم أماتهم، يخلي لهم إياهم. وبالفعل الدنيا أم، وبقول لهم إنه ما يعذبوا أماتهم، ويجربوا كمان يخلوهم يكونوا سعداء بنجاحاتهم، أول شيء بالمدرسة بعدين بالجامعة، لأنه الأم بتضحي وبتعيش حياتها، بتحلم بالنهار تشوف فيه أولادها بأحلى المراكز. وكمان فينا نوصل عيد الأم بعيد الأولاد، لأنه لو ما في أولاد ما في أم. عندي ولاد حلوين كتير مع انهم سؤال، بس ماشي الحال. هلا امهم اسال منهم. نعاد عليك انت زهرة العيد، والعيد بلاك ما بيسوى شي، الله يخلي لنا اياكي تضلك فوق راسنا. Tu es la plus belle maman que j'ai jamais vue. Je t'aime, bisous. ينعاد عليك يا ماما، ان شاء الله تكون ايامك حلوة. Maman, je te souhaite une bonne fête. Bonne fête maman, tu es jolie comme une fleur dans mon cœur. مامي ينعاد عليك وأنا بحبك كتير، وأنا بدي أعتذر منك لأنه عملت شي غلط. ماما بنحبك كتير، بنحبك ماما. ماما ماما، ما قلت لكم إنه الدنيا كلها أم، حتى الأولاد الصغار عيطوا ماما. ينعاد عليكم.